السلام عليكم البنات، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير والصحة والسلامة يا ربي. نهار جديد، فيديو جديد، مبروك عواشركم البنات. كما كتشوفوا معايا حليوه العيد اللي كيجيو ثلاثة تشكيلات غزالين رائعين البنات. انا صايبت معكم غير جوج تشكيلات، هذيك الشكيلات البهله والفقاس فايته مصايبها معكم. كما كتشوفوا معايا نصايب معكم غير حلوة ديال ديك ديال المولات نتاع السيليكون. عندي هنا نص كيلو د كاوكاو البنات اللي حمرتو، مسحتو مزيان ونقيتو، دخلتو الفران حمرتو البنات. نص القشرة حيدتها له ونص خليتها له اللي طحنتوه نتوما كما كتشوفوا معايا، غير رمشتو ما طحنتوش بزاف، خليته باش يبقى تحسي به فمك. غادي نحيدو من الطحانه. غادي نشوف عاوتاني عندي باكية هرنيس كما كتشوفوا معايا، راه غير مهرمشه البنات، راه ما ملينش. انا كنبغي ديك التقرميشه تبقى في الفم. ندير لها شوار، غندير فيها عاوتاني باكية نتاع هرنيس البنات، غنزيد معاها غير باكية نتاع هرنيس اللي غادي نزيد، هي اللي غادي ندير غنطحنها حتى هي، وغادي نديرها على الكاوكاو اللي طحنت في الاول. صدقوني البنات هاد الحلوة هادي كتجي رائعة، كتجي غزاله غزاله وتزين باش ما بغيتو نتوما كتزينوا. كما كتشوفوا معايا طحنتها، رديتها خويتو على كاوكاو باش غنخلطو. غادي نجمعو البنات، انا غنجمعو بالعسل كما كتشوفوا معايا. نص كيلو غادي ندير عليه العسل، ندير العسل هادي ديك المزيانه البنات، راه غزاله هاد العسل هادي كنشريها رائعة فنه. هاد العسل هادي كنستعملها هكا في الحلوة بزاف الحوايج. غادي نبقى ندير العسل بشوية حتى تجمع ليا كاوكاو، عاد غنحبس. كما كتشوفوا معايا غادي نبقى ندير شوية بشوية. واللي عنده نسلي يدير نسلي، اللي عنده كراميل اللي بغيتو. انا درت العسل، انا فضلت العسل ولا ال confiture، انا كتعجبني هاد الخلطة هادي بالعسل. كما كتشوفوا معايا كنجمعها مزيان، داك الكاوكاو كنعلكو مزيان، كيجي معلك البنات، كيجي غزال. وعواشركم مبروكه. نتمنى هاد الفيديوهات اللي كنصايب معكم يعجبوكم. كما كتشوفوا معايا غادي نزيد شي، غنزيد واحد المعلقة نتاع العسل. القرعة نيت راه ما بقاليش فيها، بقى فيها واحد شوية. وغادي نجمع داك الخليط اللي عندي كامل البنات. هانتوما كما كتشوفوا معايا العجينة ديال الكاوكاو كي رجعت معلكه. عندي كاوكاو، عندي عفوا عندي البنات الشكلاط الكحل وعندي البيض. غادي ندير شكيل بالشكلاط الكحل وشكيل بالشكلاط البيض. عندي هاد ال moule هذا اللي ovale كيجي زوين حتى هو كيجي غزال. وعندي هذا اللي هنايا اللي مشقق من الداخل اللي بحال شكل وريده. غادي ندير لهم نص الشكلاطه البنات، وغادي نحطهم يبردوا، ندخلهم الثلاجة. ولا بغيتو تحطوه غير في سطح العمل كتحطوه في سطح العمل، ما الحال باقي بارد. كندير نص ديال الشكلاطه البنات، كنستمر على الطريقة هذه حتى كنعمر ديك السيليكون ديالي كاملة، ديك المرشمه ديالي كاملة، كندخلها للثلاجه باش كتسربيني دغيا. الا كنتو بشوية عليكم حطوها فوقاش ما سالي، فوقاش ما صايبتوه. انا كنت مزروبه دغيا باش درتو دخلتو للثلاجه باش كيجمد دغيا. بعد ما كيجمد عاد كتعمروا عليه كاوكاو. عندي الشكلاط البيض البنات، هذاك دخلته يجمد. دابا هذا عاوتاني هذا اللي ذوبتهم في حمام مريم، على نفس الشكل غادي ندير غير نص ديال الشكلاط، غنعمر لهم ديك الحفيره بالنص الشكلاط، ما غنعمرهاش كاملة، تبقى غندير كاوكاو. وصدقوني هاد الطريقة هذه ديال هاد الدار كتجي غزاله، كتجي الحلوة ديالها رائعة وكتجي هميه. كما كتشوفوا معايا غنعمرهم كاملين حتى هما بالشكلاط. اكبر كبيرة صوت الاذان، الاذان كيأذن حدايا الجامعة البنات في الباب، داكشي باش كيتسمع مجهد. من بعد البنات غادي نعمرهم كاملين وندخلهم الثلاجة. غادي نجبد الشكيل الاخر كما كتشوفوا معايا، والشكيل الاخر اللي جبت. غادي نبرك عليه مزيان، غنعمر داكشي النص اللي بقى غنعمرو بكاوكاو كما كتشوفوا عليا معايا. كتبركوا عليها مزيان باش كتعمر ديك الحفيره وكيلصق في الشكلاط. وحليوات العيد اي شكيله تديرهم كيجيو زوينين ان شاء الله. مبروك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة يا ربي وطول العمر. عقبال العام الجاي ان شاء الله رمضان. نتمنى من الله تكونوا دوزتوا هذا رمضان على خير وبخير، وتكونوا صمتوا مزيان وبصحيحه والسلامة يا ربي. هادشي اللي كنتمناو. كما كتشوفوا معايا دابا غادي نبقى نحيدهم من السيليكون ديالهم. ها نتوما كما كتشوفوا معايا كيجيو واحد المنظر غزال. الا بغيتو ديروا شكلاط من الفوق وديروا كاكاو من التحت تزيدوا شكلاط من الفوق كيجي حتى هو منظر زوين. شكيل كيجي رائع. نستمر على الطريقة هذه كاملة حتى كنسالي هاد الحلوة ديالي كاملة يا البنات، وغادي نولي نزينها. الطريقة اللي درت لهاد les moules ال ovales غنديرهم الاخرين الشكلاط الابيض نفس الشكل كما كتشوفوا معايا. كما قلت لكم راه نفس الشكل البنات غادي ندير، هما غنعمرهم بكاوكاو. ما كيبانش البنات مزيان، غادي نوريكم الطريقة كاملة كي دايرة. راه كل واحد كيعرف، اي واحد كيعرف الطريقة ديال هاد les moules هذا الكاوكاو. راه اش غنقول لكم، راه العائلات المغربية تبارك الله راه كلشي حادقات، كلشي تبارك الله عليهم قادين بشغلهم. بغيت نجرب معكم الطريقة، نوريكم الطريقة ديالي كي كندير الاستعمال وتشوفوها. نتمنى من الله تكون عجباتكم، هادشي اللي كنتمنى من الله. بارطاجيو البنات، الله يسهل عليكم. اللي شاف هذا الفيديو هذا بارطاجيو وال commentaire الجميل ديالكم مع العائلة ومع الاصدقاء، يشوفوه كل واحد تعمل الفائدة. راه عندي القناة نازله بزاف طايحة، الله يجازيكم بخير. غير بارطاجيو لي، الله يحن عليكم. غادي نستمر على الطريقة هذه حتى كنسالي les moules ديالي كاملين كنعمرهم بكاوكاو. عاد كنحيدهم من ال moule ديالهم. ها نتوما كما كتشوفوا معايا راه كيتحيدوا بسهولة البنات. كتجي داك التقيبه في الوسط غزاله غزاله، كتجي فنه. كتعمروها بشكلاط، كتكم تعمروها بشي تعليكه، يمكن باش ما بغيتو كتعمروها. والبيض والكحله البنات كيجيو غزالين، ما نقولكمش كي كيجيو. بعد ما ساليت البنات غندير معكم واحد التعليكه اللي كتجي غزاله. عندي هنايا ثمن نص كاس مع مرش ديال العسل. ها نتوما الطريقة كي جات، درتو يسخن فوق البوطه حتى كتطلع فيه الغليه ويعاود البنات. ها نتوما كما كيجيو غزالين، ما نقولكمش عليهم كي كيجيو رائعين، كيجيو شكيل غزال في الكويغطات. بعد ما العسل طلعت فيه الغليه وعاودت البنات غادي ندير فيه الشكلاط الابيض. غادي ندير قولي نص باكية، عندي الربع ديالها هو اللي غادي ندير. كنعمر به ديك الحفيرات كيجيو غزالين، كيجي رائع. انا البنات الشكلاط كنت غنعمر بواحد اللوين الابيض، كنت غندير ليه اللون الليموني ديال الليمون، النكهة تاع الليمون ساعة حيدتها ودرت ليه النكهة ديال الشكلاط الكحل، وهاد الابيض الكحل درت ليه الابيض. صدقوني البنات جاو غزالين، جاو رائعين. كما كندير كنبقى نحرك مزيان حتى كيذوب ليا داك الشكلاط مزيان، وكيعطي واحد التعليكه غزاله البنات، ما نقولكمش عليها كي كيعطيها. كما كتشوفوا معايا التعليكه ديال الشكلاط كتجي غزاله، يمكن لكم تلصقوا بها الصابلي، يمكن لكم ديروا بها اي تعليك، اي حاجة ديروها كتجي زوينة. كنستمر على التخلط ديالها حتى كيذوب داك الشكلاط مزيان، وعاد كندوز نخدم بها. نقول لكمش كي كتولي تعليكه غزاله، كتجي للصابلي فنه، كتلصقوا بها الصابلي كتجي رائعة. يمكن لكم ديروا فيها كاع جميع الالوان اللي بغيتو، النكهات اللي بغيتو كتخلطوهم فيها كيجيو زوينين. كما كتشوفوا معايا راه كتجي غزاله التعليكه هذه. كما شفتوا راني نقصت النص ودرت فيه النكهة ديال الليمون، وليت حيدته ما درتوش. درت بغاو وليداتي بغاو النكهة ديال الشكلاط ودرت ديال الشكلاط. راه ما شاركتوش معكم فاش كنت كنخلط. راه كتعطيو ديروا فيه اي نكهة كيجي زوين، كيجي رائع، كيجي غزال. كما كتشوفوا معايا شكيله البلاطو ديالي ديال الكاطو ديال العيد. عندي البهله اللي درتها فيه درتها معكم، والفقاص كما كتشوفوا معايا، والشكيلات ديال الكويرطات جاو غزالين. واشركم مبروك ونتمنى يعجبوكم، بالصحة والراحة وبالسلامه عليكم.